كنتي أمور، كنتي شطور، كنتي يا حياتي يا cutie. عمورة. شو بك؟ شوفي شوفي، ما في شيء. شو عم بيصير؟ والله مالي صحيان، والله ما عم صحصح. شو كنتي أمور كنتي شطور؟ شو يعني بدك تفضحنا أنت؟ شو ليش افضحكم؟ شوفي شو هي، مع مين عم تحكي؟ مع حبيبتي. قد ايه عمرها بقى؟ مواليد 2006. ييه، شو عاملة فيك؟ شو مخربتك؟ ما بعرف والله، ما بعرف والله، ما عم بصحى، ما بعرف. بدي اخذك على مكان خلص تصحى. شو؟ وين بدك تاخذيني؟ Cozy Home هي اللي رح تصحيك. لك شو بكم؟ شو صارلكم؟ شو هذا عمورة حابب وحدة مواليد 2006 وما عم يصحى. ما عم تصحى؟ هلا بعروض Cozy Home رح تصحى، امشي معي. قبة الفناجين تشكيلة كبيرة وسعر الطقم 40000. بس 40000؟ يعني رح جهز بيتي أنا وياها بأرخص سعر. ما تبلع أنت وياها. مقالي بابيلات تركية بتشتغل على الطباخ، والمقلاية سعرها ببلش من 50000. Cozy Home بفرعه الثاني بتميز بتنوع بالبضاعة وأسعار كثير قوية. 12 كاسة عصير أجنبية بالموديل يلي أنت بتختاريه ومع سكرية وبس ب40000. مجين مع دولة بيركس وبس ب40000. قنينة إزاز عصير مع 4 كاسات بس ب40000. دفة مع سكينة ب40000. محضر الطعام وبس ب40000، وفرامة كمان ب40000، والشمسيتين بس ب40000. خفاقة أو سكينة ب10000. ميزان ب30000، صينية جرانيت ب40000، طناجر ستانلس بكل أنواعها وأسعارها بتبلش من 65000. طنجرة جرانيت تركية والأسعار عم تبلش من 100000. طناجر ضغط ماركة النحاس 15 لتر والسعر عم ببلش من 225000. كاسة بالون الستة ب25000، علاقة جرانيت 5 قطع بس ب10000، طقم Tupperware 3 قطع ب15000، صحون ضيافة السمبلة ب10000. 12 سكينة وبكل الألوان وبس ب10000، حرام شتوي مجوز وبس ب150000، وجوز البرادي صار ب50000 وفي منه تشكيلة كتير كبيرة، والحاف سوبر ديكرون مجوز وبس ب145000، وش فرشة شتوي في منه كل الألوان وبس ب40000، هدايا رجالي وإكسسوارات وترندات SHEIN والأسعار عم تبلش من $2. وهي العروض والاسعار رح تلاقوها عن Cozy Home بفرعه الجديد يلي بساحة المحافظة بالماراثون مول. وماراثون مول معروف بتشكيلته الواسعة من الألبسة وعروضه القوية.